فها نحن عباد الله قد أظلنا موسم عظيم وأيام مباركة كريمة، هي أيام العشر الأول من ذي الحجة. هذه الأيام التي هي أفضل أيام خلقها الله على الإطلاق، أفضل أيام الدنيا، كما بين ذلك صلى الله عليه وسلم. إنها أيام خير وفوز وفلاح، فمن أدركها وتعرض لنفحاتها سعد بها، وهي فرصة عظيمة للتزود والاغتنام واستدراك ما فات، وموسمها مشترك بين الحاجين والقاعدين. فعلينا عباد الله أن نري الله من أنفسنا خيرا، خاصة في هذه الأيام العشر التي أقسم الله بها في كتابه، فقال عز من قائل: والفجر وليال عشر. وبين النبي صلى الله عليه وسلم فضلها بقوله: ما العمل في أيام أفضل منها في هذه؟ قالوا: ولا الجهاد. قال: ولا الجهاد إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء، رواه البخاري. وفي رواية: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد، رواه أحمد. وليعلم أنه من الفطنة والفقه أن يختار المسلم من الأعمال الصالحة أحبها إلى الله تعالى فيتقرب إليه بها، فالعمل في العشر محبوب أيا كان نوعه، فيشرع فيها التسبيح والتهليل والتكبير والذكر والاستغفار وقراءة القرآن والصيام والصدقة والدعاء وبر الوالدين وصلة الأرحام والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والتوبة إلى الله والاهتمام بالأعمال القلبية، ومنها الصدق والإخلاص والصفح والعفو والتخلص من الحقد والشحناء والبغضاء وسائر المعاني المرذولة التي لا يحبها الله عز وجل. معاشر المسلمين، وإذا كانت المسارعة بالخيرات محمودة مطلوبة في كل آن وحين وكل مكان، فإن حدوث ذلك في الأماكن المفضلة والأزمان الشريفة أكثر فضلاً وخيراً وأعظم أجراً. فتعرضوا عباد الله لنفحات الجليل، واغتنموا أوقاتكم وافعلوا الخير، فعسى أن تدرك المرء نفحة من نفحات الكريم فيسعد بذلك سعادة ما بعدها شقاء.